بسم الله الرحمن الرحيم ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله
وكان الله بكل شيء عليما ولكن رسول الله وخاتم حياك الله. بارك الله في صوتك، بارك الله في عمرك. حياك الله، حياك. بارك الله فيك وفيك. ما شاء الله.
وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. وكان الله بكل شيء عليما. اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. चाचा ने दिल्ली अब माशाअल्लाह बारकल्लाहु फी सिहत बारकल्लाहु फी उमरी माशाअल्लाह बारकल्लाहु फी मुसल्ली هو الذي يصلي عليكم هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور. ما شاء الله. وكان بالمؤمنين رحيما.
daily. أحسن. Ini be na. Sutti boy. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. ما شاء الله. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذيهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. Ini gue. إذا الشمس كورت وإذا النجوم كدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. لا فض دعاء الله دعاء الله بارك الله بارك الله ما شاء الله. Wah mungkin. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. إذا الشمس كورت وإذا النجوم كدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت
إذا الشمس كورت وإذا النجوم كدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله وإذا الصحف نشرت ما شاء الله وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت. ألا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم. جميل جدا من أجمل ما سمعت ما شاء الله ولا